بصوا بقى، احنا هنقضي على الجيوب الانفيه والحساسيه الانفيه عشان نخلص من الحكايه دي، عشان نخش على ملف الشخير. ماشي. مهم. طيب النقط دي باختصار استخدامها لفترات طويله اللي كنا بنتكلم عنها. نصايح سريعه بقى. نوقف استخدامها لفترات طويله محتاجين نوقفها. تمام. بنحاول الاول بالادويه مع الدكتور بتاعنا. ادويه حساسيه بالليل كده خفيفه، ادويه حساسيه مع بخاخات تانية بديله تحت اشراف الطبيب. لو فشلنا، ايام زمان ما كانش عندنا حلول، حاليا بقى عندنا حلول ان احنا بنعمل عمليه بسيطه ببنج موضعي بجهاز اسمه التردد الحراري. بنعمل فيه تصغير بسيط للقرنيات دي، فبالتالي بنبطل نستخدم البخاخات اللي هي بيحصل عليها من الادمان. يعني في عمليه بسيطه جدا، عمليه بدون بنج، بدون حجز في المستشفى، بدون دعامات داخليه في الانف، بدون فتيل داخلي في الانف، نقدر نمارس حياتنا بشكل طبيعي بعد 48 ساعه فعلا. عشان نعالج الجيوب الانفيه، عشان نعالج او الحساسيه، عشان نعالج الادمان. ادمان النقط دي، ادمان النقط دي. وبتستخدم بجهاز هو سنجل يوز، هو بتاعك لوحدك، بتاخديه اصلا وانت مروحه. عشان لو احتجتي نعمل جلسه تاني للانف بعد سنتين بعد 3 على حسب، عندك الجهاز ده. يبقى عندك الجهاز، لان هو ده اغلى حاجه في الحدوته. تاني يا جماعه، احنا بنتكلم عن حاجه الناس بقت تتعامل، بقت موجوده منتشره شائعه. كتير ناس بتشتكي من الجيوب الانفيه، او يقول لك انا عندي حساسيه انفيه وحساسيه انفيه مزمنه، مناخيري دايما سايبه، دايما سايحه، دول دايما واجعيني، عندي صداع، ليه يا حبيبي؟ عندي جيوب انفيه. فصار دلوقتي في حاجه شائعه جدا، القطره اياها اللي بنحطها في مناخيرنا او بنقطر في مناخيرنا. هناك الكثير من انواع قطرات الانف، اكتر من نوع زي ما قال لنا الدكتور، 4 انواع، فيهم اللي فيه كورتيزون وقد نستخدمه طالما ما فيش موانع. وفي انواع تانية بنتعامل معاها ببساطه، لكن بيصير ادمان بعد شويه. صح. اقدر اتخلص منها، اقدر اعتمد على دواء حساسيه بيتاخد بالفم، وابعد عن القطرات دي والقطرات دي، لانها بتصير ادمان بعد شويه. ممكن يكون في تدخل زي ما حضرتك بتقول، تدخل بسيط، عمليه صغيره بنج موضعي، بدون تحاليل قبلها، بدون حجز في المستشفى، بننزل شغلنا بعد 48 ساعه، بدون دعامات داخليه. تخلصني من الم ومن اوجاع الجيوب الانفيه. لا. نتخلص من ادمان القطرات. ادمان القطره، يعني مناخيري هتفتح وانا نايمه كده بالظبط، وتبطلي تحط ومش هشخر. لا بقول لك ايه، دي تساهيل ربنا مع الشخير ده. الشخير ده له حاجات كتير. انا كنت بشخر جامد قوي وانا حامل. انا بشخر لغايه دلوقتي لما ببقى تعبانه. وانا كل الناس ده اكيد اشاعه. ليه؟ مش هنقدر نصدق. لا ليه يا دكتور؟ ليه الشخير حاجه سيئه السمعه، مع انها بتعبر عن انه مسارات الهواء مش سالكه، يعني تمام. في حاجه كده مش مظبوطه. وليه لما الحوامل بيشخروا؟ وليه دايما جمله انا لما ببقى تعبانه بشخر؟ والمدخنين بيشخروا بيتهيألي. اجاوب حضرتك، احنا بنشخر معناه ان احنا حصل عندنا سدد في المجرى التنفسي الطبيعي للهواء. سدد في المجرى الطبيعي التنفسي للهواء. احنا بنتنفس الهواء من مناخيرنا، بيعدي على البلعوم الانفي، ثم البلعوم الحلقي، ثم البلعوم الحنجري، ثم الحنجره، ثم القصبه الهوائيه، ثم الصدر. ماشي. اي حاجه في السايكل دي، في التراك ده، يخليني اشخر، هيخليني تشخر. حتى في الصدر، حتى في الصدر ممكن تشخري في الصدر لو عندك COPD. انت مش تبقى عارفه يعني نفسك، اللي هو عندهم السده الرئويه المزمنه. ممكن من كتر الصعوبه ان هو مش عارف، ممكن في الاخر من كتر ما هو الهواء بيدخل بصعوبه تحس ان هو في صوت عالي في النفس، ان هو شخير. طيب احنا في ناس عرضه للشخير اكتر من الناس، يعني الرجاله بتشخر اكتر من الستات. ليه؟ لان الرجاله عندهم، دي حقيقه علميه. دي حقيقه علميه. قولها تاني. الرجاله بتشخر اكتر من الستات. على مسؤوليتي. شكرا جزيلا. على مسؤوليتي. الرجاله عندنا الرجاله في اجزاء في سقف الحلق بتجمع دهون زي اللي في البطن، فبالتالي لما بيتخن بيشخر. عشان كده احنا اول نقطه في علاج الشخير بنقول للناس خس. كل كيلو جرام هتخسه بيقلل جرام من سقف الحلق، وبيقلل جرام من قاعده اللسان. يا سلام. انا اول واحد بيدخل عليا بيشخر عندي بالظبط 3 حاجات اساسيه. حضرتك خس، لو في مشكله في المعده هنعالجها، اعمل لي تحليل غده درقيه. 90% من الحالات مشكلتهم بتتحل في النقطه دي. الغده الدرقيه ايه علاقتها؟ الغده الدرقيه لما بيبقى فيها مشكله بتخلي العضلات ما تشتغلش بشكل مظبوط، فبنشخر. هو في ناس ممكن تيجي عايزه تتعالج من الشخير لان شخيرها عالي جدا لدرجه انه عامل ازمه للناس اللي عايشين معاهم. في ناس كتير عندهم مشاكل زوجيه بسبب موضوع الشخير. صحيح.